يعطيك العافية اختي. شلونك؟ شو اخبارك؟ ما شاء الله تبارك الرحمن، كأنك حصان بحر. كر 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 كر، دمك خفيف. زين، انت شاريه ورد حق اللي نعار رفيجك؟ شاريه ورد حق، لا تمدين الورد على المايك. لا. شاريه الورد حق اللي نعار رفيجك؟ لا. زين، ودي اشوفك بدون مكياج. كروكس؟ ايه. كروكس؟ ايه. زين، خليني اشوفك بدون مكياج. وانت منو تشوفني من غير مكياج؟ ماي هذا حقك؟ ايه، تفضل اشرب. عندك من هذا ابيض؟ يا خرا، شنو هذا؟ شنو هذا التشفيت يا اخي؟ شنو المسخره؟ شكرا ماركة كروكس، طلعوا لنا هالشكل. زين، نبيع ولا ما نبيع؟ صدق والله، نبيع ولا ما نبيع؟ شكرا شكرا كروكس.